إرادة الله التي كتبها الله عز وجل في القرآن، أنه قد كتب في القرآن: وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. لابد أن يقع هذا العملية الخراب وعملية الاصطدام وعملية هذا من أجل قيام القوة الجديدة، قيام القوة الجديدة. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم لما وصل إلى هذه المرحلة قال: يا حذيفة. طيب حذيفة جنبه بجانب الرسول صلى الله عليه وسلم، كان سيقول له حذيفة ويكلمه على طول، أو يكلمه من أول يكلمه، لكن أضاف إليها الياء. عند أهل اللغة يسموها الياء الندائية التنبيهية. الياء هي أصلا للنداء، فإذا ناديت من بعد يا فلان إذن هذه ندائية، لكن إذا كان بجانبه قال تنبيهية، هذه تنبه يعني انتبه، هنا أمر أي ركز، أمر جديد أتى، هنا مرحلة جديدة. ما هي هذه المرحلة؟ هي التي الرسول صلى الله عليه وسلم يريد منا يعني أن نتفاءل مع الحدث. يا حذيفة لو لم يبقى تأكيدا، لو لم يبقى من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يخرج فيه رجل من أهل بيتي تجري الملاحم على يديه، لا يخلف الله وعده وهو سريع الحساب. طيب ليش الرسول صلى الله عليه وسلم بالذات هنا مع المهدي لما ذكر هذه اللفظة ما قال مثل الأحاديث الأخرى؟ مثلا قال: يأتي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملأ ظلما وجورا. في أحاديث أخرى قال: يحسي المال حسيا ولا يعده عدا. قال: يقسم المال بين الناس بالسوية. يعني ليش ما أتى بالألفاظ في هذا الحديث كمثل الألفاظ يبشرنا بالمال مثلا، يبشرنا بالعدالة؟ لا، هنا قال: يأتي رجل من أهل بيتي تجري الملاحم على يديه، تجري الملاحم على يديه. لماذا قال هذا الكلام؟ لأن المقام هنا يحتاج إلى ذلك، لأن المسلمين قد ظلموا في حقوقهم من شعوب أخرى ظلمتهم، فيحتاج هذا المقام إلى رجل يعيد لهم عزتهم وكرامتهم، يقاتل عنهم. تجري الملاحم على يديه. ولهذا لما يخرج المهدي عليه السلام ذكر في الأحاديث أنه تجري على يديه الملحمة العظمى وملاحم الدجال، وينزل عيسى عليه السلام عليه، ولهذا يغلب الأمم كلها. فقال: تجري الملاحم على يديه، لا يخلف الله وعده وهو سريع الحساب. لأن الذي فرض علينا الحكم الجبري في الأصل مش هم أهل الإسلام، في الحقيقة ليسوا هم أهل الإسلام، وإنما القوى الخارجية التي أتت من الخارج، الاستعمار وغيره الذي دخل علينا، ثم بعد ذلك استعمر فترة وبعدين خلف أيضا أذنابه وخرج ليحكمنا من خارج بلاده ويحكم في داخل شعوبنا. فنحتاج إلى قوة